كلثم على وجه الخصوص اسم مصيون، من أكبر الأسماء مكانه وتبجيل. أكرم قبيلة فالبسيطة يسيرون، ألطف من الأنسام وأعذب من الغيل. يا رب لا تجعل مواقفي تهون، خلى الصعايب في عيوني تساهل، واجعل مساعينا جزاء له ومضمون. الحاجتين اللي وراها محاصيل، رددت في المسح بحال أربع الحون، وأبياتي الجزل الفرايد مداهيل، وزلزلت من يستشعرون ويظنون أنفسهم رموز الشعر والمواويل. من حولي ينهرب وانا مدري وشلون، مثل انهيار جنوب شرق البرازيل. فالاندلسيين ماجح بن زيدون، تصدر المشهد قراءة وتاويل. فالمملكة مدحة لحسان مخزون، في ذمتي ما يطرقه بارد الحيل، يحتاج له شاعر 00 966 530 400 459. كل القبائل يزوعون ما يحصي التعداد، وافد المداقل له عندنا معروف، والناس يدرون انه صليب الراس ومعدل الميل. السمن مجرى مثل نهر الامازون، الا مثل نهر الامازون والنيل، وللبر واقرص العسل فصل صحون، ومحتصيل الوافدين المقابل. ومن الدلال الصفر يلي تقهوون، الزعفران اخفى بياض الفناجيل، والشاحنة 24 صالون، تبرك القعدان وتبرك الحيل، تبرك القعدان وتبرك الحيل. طحن سمان ظهور منها يجدون، قوة معها كنا حظى بالغراميل، من العصر والضيف شاربه مدهون، ابو عودي قال اقلطوا مرحبا هيل، ابو عودي قال اقلطوا مرحبا هيل. يقول عن ربعه بن شهر ويمون، ودونهم بالسيف والرمح والخيل، ما وانتهى بن شهر بكره يقولون انه مقصر في حقوق الرياجيل. دايم بني روقه الاكابر يزيدون، عن غيرهم مقطع حق المعادل. كلثم على وجه الخصوص اسمه مصيون، من اكبر الاسماء مكانه وتبجيل. يحرفون الناس مجد ويضيفون، ما هم كلثم كثرة القال والقيل، وفي الكلثم ما يقدرون يتمادون، هذا الاسم ما يكبر الحظ والشيل، هذا الاسم ما يكبر الحظ والشيل. والقصائد الشعرية كل قانون الا قانون العسبلي صعب بالحيل، تركي على الحكام. 00 966 530 400 459. ما يحجبون اسمه زبون المشاكل، محمد وذريته يستحقون، فالمفردة معجم وفات مدح تفضيل. إلى متى يلي من الحسد مغبون، تبكي سواد مكحلات المظاليل. ابو عدي في الطايله وانت فيهم، ما فيه وجه مقارنه فالتماثيل. الناس مثل ابو عدي وين يلقون، ولا انت واشكالك على طارف السيل. لما قدرت انك تجي محور الكون، على الاقل حاول تجي نادر الجيل. لو ان مال الكلثمي مال قارون، سقى فدى البني شهر في طرف ليل. الناس مثل ابو عدي ما بيلقون، شيخ متونه بالثقايل المكافيل. هذا سفر تراث مجموعة ركون، يمثل اهل المنطقة خير تمثيل. اذا نزل في كل ميدان تدرون، يوقف مواقف سالم الزيروي. السيف. في يمناه بالعز مرهون، يخضع لها الميدان خاشية وتذليل. ابن شهر تعدادها فوق مليون، تكسب رهان المعركة في طرف ليل، تكسب رهان المعركة في طرف ليل. لدى استوديوهات أجمل زفات لترديد الشيلات والزفات والقصائد الشعرية. متخصصون في سحب الموسيقى. 00 966 530 400 459. أغلبية تفاصيل كل النجوم البيض، شعشعة اللوف صارت في عيوني مجرد قناديل. أكرم قبيلة فالبصير.